سلام حبوباتي، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. نتوما تشوفوا في هاد la nouvelle vidéo. مرحبا بكم معايا من جديد في فيديو جديد كالعادة كل يوم. اليوم رايحين نحضروا حلوة بنينه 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 بنينه، ما نحكي لكمش على البنه كيما راهي توضح لكم الصور، يعني في الحقيقة كيما راكم تشوفوا فيها، يعني اللي شهاتها غير تنوض ديرها. جبت وجد معايا مكونات يعني جد بسيطة. هذه هي الحلوى نتاع الياغورت اللي خدموها الناس بزاف ودارت حاله في التيك توك والفيسبوك والانستغرام. اليوم راح نجربوها مع بعضنا بطريقتي انا. واش درت؟ حكمت بيضة، وباه تجيني خفيفة بزاف ما حطيتش زوج بيضات، حطيت بيضة وصفار بيضة. هذاك الصفار يعني رايح يخليها تجي بزاف خفيفة، واللي عندها متوفر عندها البيض بزاف في الدار يعني تقدر دير 3 صفار بيض، رايحة تجيها بزاف هشيشه وبزاف خفيفة. بهذه الطريقة صدقوني هذه يعني جاتني بزاف خفيفة، جربوها ما رايحينش تندموا. ورايحه تقطع لنا يعني كمية كبيرة، لكن رايحة نخدموا بزوج علب نتاع الياغورت. لهنا العلبة الاولى فرغتها وعمرتها بالسكر، رايحين نكيلو بيها. عمرتها بالسكر، ضفت هذاك السكر مع الرشه نتاع الملح و la vanille. ما كان حابين تزيدوا تنسموا يعني الحلوة تاعكم تزيدوا لها la vanille. وحكمت خلطتهم بال fouet، ما تحتاجيش يعني ديري batteur ولا شوية، رايحة تعبي طلعي مليح، خلطيه حتى وين تشوفي الخليط تاعك تغير اللون تاعو، يعني ولا يميل نوعا ما للون الابيض، يكون بهذا القوام. نزيدو بنفس العلبة هذيك تاع الياغورت اللي فرغناها، نزيدو كيله نتاع الزيت. كيله الزيت نحطوه بشكل متقطع، يعني مش رايح نحطوه دفعه واحدة، وهذا هو السر نتاع الحلوى تاع الياغورت. لهنا في هذه المرحلة لازم يعني تدخلي مليح هذاك الزيت، باه من بعد كي تعودي تكوري فيها ما رايحش يطلق لك هذاك الزيت، يعني لهنا لازم طلعي مليح. ومن بعد كي نخلصوا من الزيت واش رايحين نديرو؟ رايحين نضيفوا هذيك العلبة تاع الياغورت اللي حطيناها بجيه، نجيبوها ونضيفوها للخليط نتاعنا ونخلطوا مليح، خلطوا مليح. ونزيدوا العلبة الثانية، يعني لهنا زوج بيضات، حطيت بيضة كاملة، صفار بيضة، رشه ملح، وكيلت بالباطه تاع الياغورت كيله سكر وكيله زيت. الزيت نحطوه بشكل متقطع. وعندنا زوج علب ياغورت، هذا ممزوج تجيبيه بزاف بنينه بذوق الليمون. واش زدت انايا؟ زدت عطر الليمون. هاد العطر صدقوني رايح يعطيها واحد البنه ما نحكي لكمش، يعني جربوها ما رايحينش تندموا. وانتيا اللي راكي تشوفي فيا وصلتي معايا لهنا الفيديو، نقول لكم ما تزابيش، كملي الفيديو للاخر هكا باش تدي كل النصائح باش تنجح لك الحلوة. ونقول لكم ما تنسينيش ب abonner، وما تنسيش تفعلي الجرس، وما تنسيش surtout ال j'aime. ال j'aime هي اللي تخلي الفيديو يعني يوصل لاكبر عدد من المشتركات. ولهنا كما راكم تشوفوا رايحين نكملوا نخلطوا، يعني شوفوا لهنا رايحين نتابعوا. اللي عندها batteur يعني من المستحسن تخدم بال batteur، هو احسن شيء. يعني ال batteur رايح تكملي ليه ليه وتحصلي على نتيجة ما كانش اروع. انا حبيت نخدم بهذا يعني بال fouet تاع اليد هكا، باللي اللي ما عندهاش رايحة تشوف بلي الحلوة تنجح، يعني تتعبي شوية معاها، تطلب شوية جهد فقط. لهنا واش حطيت؟ حطيت زوج مغارف كبار نتاع النشا، وزدت ملعقة من الخل. الخل قلت لكم ديما يعني في الكيك ولا في الحلوة هذه اللي فيها الزيت ديما لازمكم تزيدوا ملعقة نتاع الخل وتخدموا مليح هذاك النشا تاعكم والخل مع الخليط اللي عندنا كما راكم تشوفوا. طلعوه مليح على قد ما تدخلوا هذاك النشا وتخلطوا هذاك المكونات كامل وتطلع يعني وتتجانس ويطلع ال volume تاعها، على قد ما الحلوة تاعكم من بعد تجيكم مليحة. واللي تخدم بال batteur واش نقولها؟ ونقول لك يعني ال batteur ما تحطيهش على درجه عالية، يعني تروحي له طول كان عندك واحد زوج ثلاثة في ال batteur تاعك تروحي لثلاثة، لا لا، ابداي بالزوج باه من بعد كي تحطي الفرينة ما تطيحش هذيك واش طلعتي من بعد وتفسد لك الحلوة تاعك. نقول لك ديما ديري في درجه خفيفة. لهنا واش درت؟ نحطو كاس تاع الفرينة الاول، ونحطو له كيس من الخميره الكيميائية، ونزيد له نص كاس نتاع الفرينة، ونوليو نخلطو ونزيدو في الفرينة تدريجيا. الفرينة نكونو déjà غربلناها، ونحركو حتى وين تحصلوا على عجينه القوام تاعها يعني يكون يتعلك. الحل لهنا العجينة تاعنا تاع الزيت jamais ولا تشيحوها، كون تشيحوها رايحة تجيكم يابسة، هاكم على بالكم. لهنا شوفوا زي ما راهي تتعلك، مازال تلصق يعني في اليد كما راكم تشوفوا فيا في الصور. يعني الصورة ديما نقول لكم راهي تعبر خير من الهضرة. ومن بعد نوليو نشكلوا الحلوة تاعنا، نشكلوها يعني كويرات، ونعدلوا شوية السطح تاعهم بالراحة تاع اليد تاعنا هكا باه ما تجيش bombée كيما راكم تشوفوا فيا ندير. ونكملوا الكمية اللي عندنا حتى نخلصوا. ولهنا اللي تحب تبدل الشكل نتاع الحلوة تاعنا تقدر يعني تفني، هذه تبقى اذواق. انا حبيت حاجة سهلة يعني نوجدها، نتحصل على كمية كبيرة au même temps اقتصادية، وتنحي لي يعني الحيرات التخمام واش نحط مع القهوة واش نحط مع الحليب. شوفوا الكويرات اللي هنا اللي عندها ميزان، شوفوا كيفاش راني ندير فيهم. اللي عندها ميزان تقدر توزنهم 30 غرام الوحدة، اللي ما عندهاش ميزان دير عينها ميزانها وتحطهم كيما تحبوا تخدموا. كل وحده راهي عندها حرية الاختيار، وكل وحده واش يتوفر عندها في البيت. لهنا كيفاش ثقبت هذوك الثقوب، درت بصبعي الوسطاني. اللي عندها يعني موس ولا مغرف يعني هكا تقدر تثقب بها الثقب، تحطيهم يطيبوا. انا طيبته غير من التحت، ما طيبتوش من الفوق. خليت الفرن تاعي يعني سخن مليح. من بعد ما سخن الفرن يعني طلعت البلاطو تاعي تاع ال four الفوق، ونقصت لل four، حطيته في 170 درجه وخليته يطيب. بعد ما تناصف الطياب تاعو زدت عاود دخلت صبعي في هذوك يعني الثقوب اللي درتهم هكا باش نتحصل على الشكل اللي حابته، وخليوه حتى يطيب خلاص، يعني تحسوه باللي حمار من الجوانب ومن تحت دا تحميره خفيفة. ومن بعد واش درت، جبت مربى الفراوله. لهنا تقدروا تستعملوا اي ذوق تاع فراوله متوفر عندكم ولا تحبوه، وجبت شوية تاع noix de coco. كما تقدروا ترمدوه في العسيله وترمدوه في ال gaufrette، تقدروا تحطوا له الكاوكاو، كل واحد وش يتوفر عنده وكل وحده والذوق تاعها. انا حطيته في مربى الفراوله، جاني بزاف بزاف بنين، وغطسته في المربى وحطيته في noix de coco، وعمرت هذوك الثقوب بالمربى نتاع الفراوله، وجات حلوة من يديكم، يعني حلوة بلا ما نحكي لكم بلا ما نقول لكم، يعني الصور راهي تعبر، بزاف خفيفة وبزاف طرية وبزاف هشيشه وبزاف بنينه، ورايحه تنحي لكم حيره وغبينه تاع كل مرة واش حنحطوا مع الحلوة باه نفرحوا وليداتنا. لهنا راني proposيت عليكم هاد الحلوة، راهي دارت ضجه كبيرة والناس كامل داروها. اللي ما جربتهاش رايحة نقول لك جربيها، يعني رايحة تعجبك بزاف. شوفوا الحبة زي ما جات بزاف هايلة. لهنا هادو الحبات ما جاونيش حميمرين بزاف parce que دهنتهم برك بال confiture، الاخرين اللي غطستهم جاو بزاف يعني حمر واللون نتاعهم ما قاومتوش يعني بنتي وجات تهز منه. كيما راكم تشوفوا رايحة نحلها لكم هكا المصداقية نتاع الوصفة. شوفوا زي ما من الداخل هشيشه طرية وبنينه. في نهاية الفيديو ما بقى لي غير نقول لكم جربوها ودعيوا لي دعوة في ظهر الغيب، والسلام عليكم، إلى الملتقى في فيديو جديد إن شاء الله.